خلق الإنسان وعلمه البيان. الصلاة والسلام على رسول الله الأنام وعلى آله وأصحابه نجوم الفرقان. أولا نحن نشكر الله عز وجل الذي وفقنا لإنعقاد هذه الحفلة الكريمة، ثم نشكر ونرحب بضيوفنا الكرام ومشايخنا الإذاب وأحبائنا الكرام منهم. نحن نقول لكم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم وزادكم الله علما وعملا وشرفا وفضلا. أهلا وسهلا مرحبا بكم. ثم نشكر أهل هذه القرية الذين اجتمعوا عندنا في هذا البرنامج، جزاكم الله خيرا وأحسن الجزاء. وفي الآخر نحن ندعو الله أن يتقبل منا كل عمل صالح جهودنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.